Bismillahirrahmanirrahim. Bah, écoutez, le stage, alhamdoulilah, se déroule très bien. التربص الحمد لله يمر بطريقة جيدة. نحن هنا منذ 23. لقد عملنا بشكل جيد طيلة الأسبوع. اللاعبين ورغم طول موسمهم كانوا جد مركزين وجد منضبطين. بالمناسبة أشكرهم وأهنئهم لأنه وبعد سنة صعبة جدا متبوعة بتربص فيه لقاءات دولية، إذن مرة أخرى برافو للاعبين. تركيز جد جيد. أنا جد سعيد من ناحية اللقاء الأول ضد سوريا. كانت لدينا الفرصة لأخذ 26 لاعبا. هي مناسبة لتجريب فريقين. الفريق الأول لعب ضد سوريا رغم الظروف المناخية، كنا في مستوى التطلعات جد منضبطين تكتيكيا، التزام كبير، روح كبيرة، وأكدنا ما كان في التربص الأخير الذي كان ضد ليبيريا. إذن أهنئهم، والآن سوف ننتقل إلى لقاء بوروندي غدا. نفس الظروف المناخية صعبة قليلا، لكن من الجيد أيضا وضع اللاعبين في مثل هذه الظروف الصعبة. Donc on aura l'opportunité de voir d'autres joueurs. إذن لدينا الفرصة لرؤية لاعبين آخرين، والفرصة لهم لإثبات ما كنت أظنه بهم، والفرصة أيضا لرؤية كثير من الشباب. إذن في اللقاء الثاني سيكون هناك كثير من الشباب أساسيون. نحن نحاول أن نخلق خليط بين الخبرة واللاعبين الشباب، وحتى الآن هذا ناجح. لكن على كل حال حسنا، مع كل الحصص التي أجريناها وما رأيته أنا واثق فيهم، وإن شاء الله خير في الغد. الحمد لله. فيما يخص الإصابات هناك فقط إصابة خفيفة لزين الدين بوتمام، غير هذا كل اللاعبين يتابعون الحصص بطريقة طبيعية. بعد اللقاء الأول لم تكن هناك إصابات، الحمد لله الكل جاهز للقاء الثاني. بوتمام يتعافى من بعض آلام العضلة المقربة. إذن من الجيد بعد موسم كهذا نرى لاعبين يستطيعون إتمام تربص متبوع بمباراتين. إذن سأعيد ما قلته مرة أخرى، أهنئهم على احترافيتهم، لأنه بعد 40 لقاء متتالي نرى جاهزية بدنية مثل هذه. أعطوا كل ما لديهم من طاقة، مع سن القول إلا أن أقول يعطيهم الصحة.